الإخوة والأخوات، مرحبا بكم في هذه الفيديوهات حول النظريات في الكاراتيه دو شوتوكان، مصحوبة ببعض التطبيقات. من بعد ما ذكرت في الفيديو السابق عن الفرق بين جيزامي تزوكي ومايتي تزوكي، الآن غادي نتكلموا على 5 ديال الأنواع ديال التزوكي، وهي أولا شوكو تزوكي، ثانيا أويتسوكي، ثالثا أويكومي، رابعا جون تزوكي، وخامسا سامبون تزوكي. من طبيعة الحال كاين واحد العدد ديال التقنيات تزوكي في الكاراتيه، ما غاديش نتكروا عليها دابا، ولكن غادي نتناولوها في موضوع آخر إن شاء الله. مثلا بياكو تزوكي، أورا تزوكي، تاتي تزوكي، ماواشي تزوكي، ناغاشي تزوكي إلى آخره. المهم هو الهدف هو التعريف بهذه التقنيات. إذن على بركة الله نبدأ بشوكو تزوكي. شوكو تزوكي كما كتلاحظوا في الفيديو مع الأستاذ كانازاوا كيشرح الطريقة ديال شوكو تزوكي، وهي الضربة الأساسية في الشوتوكان. هذه الضربة الأساسية هي اللي كنعلموها للتلاميذ ملي كيبداو التدريب ديالهم، وهي الضربة الأساسية اللي منها كنتعلموا كاع جميع الضربات باليد. لاحظوا هنا الطريقة ديال المقود ديال السيارة، باش كيتعلموا كيفاش يمروا من تزوكي للهيكيتي، وكيتعلموا كيفاش يستعملوا الوركين، وكيفاش يستعملوا الهارا لإخراج القوة، وكذلك التوازن ما بين جميع المفاصل انطلاقا من الكعب إلى الركبة إلى الوركين إلى ما تحت الكتف إلى الذراع، وهي سلسلة ديال المفاصل وديال العضلات اللي التلاميذ كيحاولوا يدربوا على الكيفية باش يستعملوهم لتنفيذ تقنيات فعالة. مع الأستاذ جيرار شمامة في نفس التقنية شوكو تزوكي، لو كو فوندامونتال، الضربة الأساسية. إذن هاد الضربة ديال شوكو تزوكي كدار بدون تحرك، أي بعين المكان، إما بوضعية هاشيجيداشي أو وضعية عادية شيزينتاي. فكتلاحظوا كيفاش القبضتين كيتغيروا في اتجاه ملي كيوصلوا للوسط ديال المسافة ديال التقنية، بحال الشكل ديال المقود ديال السيارة. هكذا كيتعلموا التلاميذ الطريقة. ثم تدوير الوركين واستعمال الهارا واستعمال التنفس، يعني الاستنشاق عند تهيئ التقنية والزفير عند التسديد. من الأشياء المهمة اللي خصنا ندربوا عليها التلاميذ، نعلموها للتلاميذ، هي الكيفية كيفاش يطويو اليد ديالهم أصابع. Attention surtout de ne pas mettre à ne pas mettre le pouce à l'intérieur, parce que si on donnait un coup comme ceci, on pourrait se faire assez mal et ce n'est pas le but de ceci. Donc on le fait un petit peu ensemble. وإلا غادي تعرض للكسر. إذا كنبداو بالمفاصل ديال الأصابع من الفوقانيين وحنا نازلين. On peut se replacer comme ceci et faire une petite série maintenant avec les poings. واليد كتكون يعني عمودية مع العمود الفقري، يعني كنضربو من الوسط ديالنا في اتجاه الوسط ديال الخصم. كذلك من الأشياء اللي خص يتعلموها التلاميذ هي هنا هاد
هاد الجهة هادي خصها تكون يعني C'est-à-dire que les métacarpes doivent être dans le prolongement des os de l'avant-bras. أفقية، ما تكونش اليد Si on مطوية donne un coup de هكذا poing comme ceci, أو on pourrait العكس se faire mal au poignet. Si on donne un coup de poing هكذا، comme ceci, on pourrait aussi se وإلا faire غادي mal au يتعرض poignet. الطفل Donc pour cette raison, للكسر le poing إلى est صدم يدو مع positionné de cette الهدف. façon. Les métacarpes sont de nouveau dans le prolongement des os كنضربو de بهاد l'avant-bras. الأصابع Si بجوج vous regardez bien, la partie qui porte lorsque je frappe, c'est cette partie-là et pas celle-ci. وليست هاد Là, الجهة la هادي. tête des deux premiers إذن métacarpiens, هاد ici الجهة les هادي phalanges, هي ici. اللي Cette partie-là s'appelle كنستعملوها في en japonais الصدام. kendo et c'est ce qui porte au moment où on donne un coup de poing. نمر للتقنية الموالية وهي أويتزوكي. أويتزوكي le coup de poing en poursuite، يعني الضربة بالمتابعة، يعني كنزيدو خطوات إلى الأمام أو إلى الوراء، المهم كاين واحد التحرك كنتبعو الخصم، أو بالتراجع، ممكن كذلك بالتراجع. أويتزوكي يمكن تكون شوطان، يمكن تكون جودان، ويمكن تكون حتى قيدان على حسب الظروف. إذا كل ما تعلمناه في التقنية السابقة شوكوتزوكي كيطبق هنا. شوكوتزوكي بالمناسبة كتسمى كذلك كارا تزوكي، نسيت ما ذكرتهاش. شوكوتزوكي هي كذلك كارا تزوكي. أويتزوكي من طبيعة الحال كتبان تقنية بسيطة جدا، ولكن هي راه في الحقيقة معقدة، كتحتاج واحد العدد ديال الشروط. من هاد الهيكيتي هذا خصو يكون الذراع كيحتك مع الجانب ديال الجسم، القوة ديال الهيكيتي كدور، هاد القوة ديال الهيكيتي وكترجع اليد اللي كتضرب، يعني القوة كدوز من هاد الجهة من الهيكيتي وكدور وكتمشي اليد اللي كدور. الهارة، الاندفاع بالهارة إلى الأمام. هاد الأمور غادي نشوفوها بعد قليل في واحد الفيديو آخر. الثبات في الأرض، التنفس، الانقباض والاسترخاء عند التسديد. الاسترخاء أولا ثم الانقباض، وغادي نشوفو كذلك واحد الفيديو اللي كيشرح لنا الفرق ما بين الانقباض والتشنج. وهذه كلها أمور خص الإنسان ياخذها بعين الاعتبار عند تسديد أويتزوكي. شفنا أويتزوكي بوضعية زانكوتسو، ممكن كذلك نقوم بأيتزوكي بهذه الوضعية هذه وهي فودوداشي، وضعية المحارب، لا بوزيسيون دو كومبا، وضعية التحارب أو وضعية المحارب. يمكن أيتزوكي يدار ذهبا، ويمكن كذلك يدار إيابا، هكذا واحد الثبات، استعمال الهارة، تنفس، التراص بين المفاصل كلها من القدم إلى الركبة إلى الورك إلى جهة الكتف، الذراع، المعصم. هذه كلها أمور نأخذها بعين الاعتبار عند تنفيذ أويتزوكي. يعني ما كخصي الإنسان يخدم غير الرجل، يدفع بالرجل والسلام، بل كيتقدم بالجسم كله. إذا كنت غادي نزيد غير بالرجل فقط وهو حابسني راه ما غنقدرش نزيد، ولكن إذا خدمت الهارة غادي نقدر نزيد وغادي ندفعو هو إلى الوراء. يعني تمشي بأويتزوكي تمشي عامر، ما تمشيش خاوي، تمشي عامر بالهارة، الهارة منقبضة، وبالتنفس. إذا الفكرة الأساسية في أويتزوكي هو أنه تمشي عامر، يعني الهارة عامرة مزيان، واخا هو يبغي يحبسك في الطريق ما يقدرش.
الأهمية ديال الجسم كتظهر هنا ملي كندفع، راه كندفع الخصم. أما إلا غندفع غير برجلي راه مغاديش ندفع الخصم. وهذه خصائص أساسية في أويتزوكي. غادي نشوفوا هنا الفرق ما بين الانقباض والتشنج، لأنك خص في التقنية أولا يكون واحد الارتخاء ومن بعد واحد الانقباض أثناء الصدام، ولكن ما خص يكون تشنج في محل الانقباض. Et crispation. Dans le monde des arts martiaux, les pratiquants, malheureusement, sont souvent crispés, en pensant être juste contractés. Donc on parle aussi. إذن بزاف ديال الناس ملي تيكونوا تيدربوا كيديروا تشنج ديال العضلات وكيظنوا بأنهم راهم تيقوموا بالانقباض. Souvent, c'est décontraction et crispation. Donc, comme ça, le problème, هذا c'est هو qu'il y a التشنج، اللي ما خصو يكون التشنج وإنما انقباض خفيف. الأستاذ ليونال الفروادير تعطي المثال ديال الكتابة بالقلم. إلا شبرتي القلم وزيرتي عليه مزيان بتشنج وبغيتي تكتب ما غادي تكتب والو، غتبقى غير تجخطن في الورقة. إذا كتشبر ستيلو بواحد الانقباض خفيف اللي كيخليك تخدم بسلاسة. حاجة مهمة كيشرحها الأستاذ وهي أنه ما خصناش نهزو الكتف في أويتزوكي، بل خصنا نديرو الانقباض ديال العضلات اللي هما تحت الإبط هنا، هما اللي كيوقع الانقباض ديالهم قبل من الأويتزوكي وليس الكتف. ولهذا كخص الكتف ما يتهش إلى الأعلى، ما كخصناش نعليو الكتف بل نزيرو العضلات اللي هي تحت الكتف هنا في الإبط، هي اللي كتعطينا القوة اللي كتجي من الهراء وكدوز لهاد الجهة هادي. إذا هذا هو المهم، خصنا نميزو ما بين التشنج ديال العضلات وما بين الانقباض عند لحظة الصدام، ثم الاسترخاء بعد ذلك للتهيئ لتقنية موالية. هنا كيعطي الأستاذ بعض النصائح لتحسين أويتزوكي. pour le kata. كيعطي 6 ديال النصائح Je vous ai dit dans une نشوفوها تباعا. déplacement. N'ouvre pas le في pied avant de التحرك partir. ما كخصها Pourquoi? تفتح الرجل ديالك عند التحرك، ما تفتحش هاد الرجل هادي عندما تتحرك. هذه النصيحة الأولى. Pourquoi tourner le volant à droite quand on veut aller tout droit? النصيحة الثانية، Ne retire pas ton pied avant de partir. C'est ما ترجعش الرجل ديالك للوراء قبل ما تنطلق، خليها في مكانها، ما ترجعهاش إلى الوراء عند الانطلاق. Ne retire pas ton pied avant de partir. C'est comme reculer alors qu'on désire avancer. Cela يعني حنا الغرض ديالنا هو نتقدموا إلى الأمام وليس التراجع. n'a aucun sens. Première ligne. النصيحة الثالثة هو أنه ما تطويش الجسم ديالك إلى الأمام، وإلا غادي يكون الوجه ديالك في متناول الخصم. إذا خصك تكون مستقيم عند التحرك بأويتزوكي. كانت هذه النصيحة الثالثة. Ne sors pas le coude. Pense à ton الرابعة هو أن هذا الكود هذا المرفق ما خصوش يكون بعيد على الجسم، خصو يكون تيحتك مع الجسم. coude et pas ton poing pour conserver la bonne trajectoire. إذا فكر مزيان في المرفق ديالك واش التموقع ديالو ممتاز أو لا قبل ما تفكر في قبضة اليد. كخص هاد الجهة هادي تكون محتكة بالجسم وفي أحسن موقع باش يمكن اليد تنطلق بانسيابية. Si tu as un déplacement lent, tu seras lent au final. إذا كان التحرك ديالك بطيء غادي تكون بطيء في التسديدة كذلك. إذا خص تكون واحد السرعة في التنفيذ وليس البطء. Travaille sur l'explosivité de tes déplacements. الانفجارية. Synchronise ton arrivée pour utiliser le poids de ton corps. إذا نستعمل الثقل ديال الجسم ديالك كامل عند الوصول، يعني تمشي بسرعة والجسم ديالك
الثقل ديال الجسم ديالك كتستعملو في الوصول عند الصدام. Et ainsi avoir un coup de poing plus puissant, en plus d'être moins vulnérable. Si tu veux aller إذا هادو كانوا 6 ديال النصائح بالنسبة للتنفيذ ديال أويتزوكي مع الأستاذ ليونيل فغوادير. نشوفوا الفيديو الأخير وهو لنفس الأستاذ اللي تشرح فيه بأن أويتزوكي في القاعة كنتعلمو وكندربو ندافعو ضد أويتزوكي، ولكن واش في الواقع في الشارع واش غادي شي حد غادي يتعدى علينا بأويتزوكي؟ شكون اللي تيعرف أويتزوكي باش غادي يهجم علينا بأويتزوكي؟ ولهذا تيقولك ما كخصش التدريب يكون مركز على أنا غادي ندافع ضد أويتزوكي، وإنما يركز على أشياء أخرى، منها مثلا au dojo pour apprendre quoi? Pour apprendre إذا في الدوجو كنتعلمو التجنيب ضد أويتزوكي، apprendre à gérer ses déplacements, كنتعلمو كيفاش نكيفو التحركات ديالنا مع الخصم، apprendre à être dans le temps, وكنتعلمو كذلك الاستباقية باش في التايمينغ حنا اللي كنسبقو الخصم. هادشي كلشي كنتعلموه ضد أويتزوكي، ماشي الغرض هو الدفاع ضد أويتزوكي لأن أويتزوكي ما عمرو غادي يكون في الشارع، وإنما باش كنتعلمو هاد الأشياء هادي اللي كيذكرها الأستاذ. mais c'est tout. Après, il faut changer les mouvements. Il faut changer. Donc, par exemple, il vient saisir, crochet, et boum, je sors, je viens. إذا ما نبقاوش كنركزو دائما على الدفاع ضد أويتزوكي، وإنما كخص الخصم يدير أشياء أخرى، حاجات أخرى، مثلا يقبطنا من الحوايج ديالنا، مثلا من الثياب ديالنا مثلا، أو أشياء أخرى. ما نبقاوش دائما لاصقين في الدفاع ضد أويتزوكي. هاد الفيديو هذا كان أثار واحد النقاشات توصل بهم الأستاذ، ولكن شرح لهم بلي هو ماشي ضد أويتزوكي، وإنما كخصنا نتعلمو دفاعات ضد أشياء أخرى من غير أويتزوكي، لأن حنا كندربو كأننا كنستقبلو أويتزوكي. إلا درناها حنا راه مزيان غادي ينفعنا في الشارع، ولكن واش شي حد غيضربنا بأويتزوكي؟ راه من المستحيل. إذا خصنا نتعلمو ندافعو ضد أشياء أخرى، وفي نفس الوقت كنتعلمو أويتزوكي باش حنا اللي نقومو به، ماشي ندافعو ضدو. هذا هو اللي كيقصد الأستاذ. إذا غادي نمرو الأويكومي. بالمناسبة هاد الجوكي الخمسة رانا غادي نحط لكم في صندوق الوصف التوقيت ديالهم، باش اللي بغيتو تشوفوها مباشرة كتمشيو لصندوق الوصف وكتشوفو التوقيت ديالها باش تشاهدوها مباشرة بدون مشاهدة الفيديو بأكمله. تقنية أويكومي. أويكومي في الواقع ما هي أويتزوكي ولا هي جياكوتزوكي، ولكن بينهما، يعني منزلة بين المنزلتين كما سنشاهد في هذا الفيديو. On pourrait juste faire Maïté Gyaku et après je fais autre chose. Mais là, on va retravailler la distance. Je rentre, 1, 2, je sors, 3, 4. هذه هي Donc je vais أويكومي. rentrer, 1, 2, je ressors et bim, je هذه rentre. هي Oikomi. أويكومي. Oikomi, c'est entre le Gyakuzuki et l'Oizuki. Je suis يعني بين لويتزوكي et جياكوتزوكي. هذه هي أويكومي. et l'Oizuki. Je suis entre هذه اللقطة. et l'Oizuki. Je suis entre Oikomi. Oikomi, c'est entre le Gyakuzuki et l'Oizuki. Je suis entre les deux. Boum. Je suis. فوالا. إذا ما بين جياكوتزوكي وأويتزوكي. هذه هي تقنية أويكومي. ناخذ مثال في التباري، لاحظوا هنايا.
أويكومي جياكو جوكي، هنا سماوها كاريمون أويكومي جياكو جوكي. لاحظوا يعني راه باقي في جياكو جوكي وداز الأويتزوكي نفس الوقت. هذه هي أويكومي. دابا غادي ندوزو جونزوكي. جونزوكي كنلاحظو هنايا أولا أويتزوكي العادية، ولكن منها غادي يخلق جونزوكي. أويتزوكي غادي ترجع جونزوكي. إذا كما لاحظتوا الرجل هي الأولى نزلت في الأرض عاد دارت أويتزوكي. هذه هي جونزوكي. كاينة الطريقة العكسية، اليد كتوصل هي الأولى عاد كتهبط الرجل. إذا يا إما الرجل كتهبط هي الأولى عاد كتوصل اليد، يا إما اليد هي اللي كتوصل هي الأولى عاد كتهبط الرجل. هذه بالنسبة للمسافة الطويلة جدا كنحتاجو هاد الطريقتين ديال جونزوكي. هنايا لاحظوا الرجل، إذا اليد هي اللي تقدمت هي الأولى عاد هبطت الرجل، ثم هبطت الرجل عاد وصلت اليد، يعني العكس. هادو هما جوج طريقتين ديال جونزوكي بالنسبة للمسافة الطويلة اللي ما كتنفعش معها أويتزوكي العادية. كاينة واحد طريقة أخرى عند الأستاذ تاتسويا ناكا اللي كتشبه لهادشي ديال جونزوكي، فيها كيزاميزوكي وفيها أويتزوكي جوجهم بالنسبة للمسافة الطويلة كذلك، وسماها أويتزوكي الغير المرئي، ما كيبانش كالبرق من مسافة بعيدة. هذه كيزاميزوكي. من بعد غادي يدير أويتزوكي. السرعة كبيرة جدا. هذيك السرعة ما كتميزش واش هي أويتزوكي ولا جونزوكي، واش اليد اللي وصلت هي الأولى واش القدم اللي وصلت هي الأولى، المهم بسرعة البرق ما كتبانش، عليها سماها لانفيزيبل أويتزوكي، الأويتزوكي الغير المرئي. إذا ما هي جونزوكي، ما هي أويكومي، ما هي أويتزوكي، المهم هي أويتزوكي غير مرئي بالعين المجردة. هذه تجارب كيقوم بها الأستاذ تاتسويا ناكا الأستاذ الكبير. جونزوكي في الكيوكوشين ما عندوش نفس المعنى. جونزوكي في الكيوكوشين هو هذا، يعني كيضرب أويتزوكي أو لا جياكوزوكي نحو الجانب بكيباداشي، وهذه من بعد التدريب اللي كنقومو بها في الشوتوكان كذلك. وهي تقريبا نقدر نسميوها واحد يوكو تزوكي، يعني تزوكي إلى الجانب. هذه بالنسبة للكيوكوشين. أما بالنسبة للوادوريو فجونزوكي عندها معنى آخر، والتسمية ديالها كما ترون جونزوكي نو تزوكامي، وهي تنزل بزاف للأمام بالجسم ديالو هكذا. هذه هي جونزوكي، وهي شبيهة شيئا ما ب كيزاميزوكي اللي ذكرنا عليها في الفيديو السابق بالنسبة للشوتوكان. هذه جونزوكي في الوادوريو.
لاحظوا الجسم مائل جدا نحو الأمام. سامبون تزوكي، وسامبون تعني ثلاثة، يعني ثلاثة ديال التزوكي متتابعة. سامبون تزوكي كيكون التزوكي الأول كيكون جودان، والثاني كيكون جاكو تزوكي إذا كنا دايرين زانكوتسو كيكون شودان، ثم أويتزوكي شودان. إذا هما ثلاثة. وغادي نشوفو بعد قليل ران تزوكي اللي هي شوية كتميز على سامبون تزوكي. إذا سامبون تزوكي やはり最初の一つのパンチに全身あなたの力でもってダブルパンチをするというのが يعني الأولى بوحدها وضربات الثانية والثالثة في نفس الوقت. الثانية والثالثة في نفس الوقت، يا إما وقوفا كما ترون أو بوضعية مثلا زانكوتسو أو فودوداشي كما سنرى بعد قليل. لاحظوا التشابه هنايا ما بين هذيك التقنية اللي شفنا قبيلات ديال شوكوتزوكي وقوفا. إذا كلشي تيكونوا تزوكيات ما فيهمش جياكوتزوكي. جياكوتزوكي تتكون إلا درنا يعني وضعية ديال زانكوتسو أو فودوداشي كتولي وحدة فيهم كتكون جياكوتزوكي. أما وقوفا هنا فكلهم ثلاثة دي تزوكي. إذا غادي نشوفو سامبون تزوكي فودوداشي بوضعية فودوداشي، ثم أويتزوكي. لاحظوا الاشتغال ديال الوركين والثبات والتنفس واشتغال الهارة والتراس ما بين المفاصل بأكملها باش القوة تطلع من الأرض نحو الذراع وتنفجر بواسطة إخراج التنفس بالانقباض. هنا كينتهي هذا العرض هذا. غادي ندوزو لأشياء أخرى في المستقبل إن شاء الله. كنطلب منكم التشجيع والتسجيل في القناة مع تفعيل الجرس كما تيقولوا جميع الإخوان ليصلكم الجديد، وديروا لايكات وشجعوا القناة، لأن هذا المحتوى هذا فيه نظري، كاين النظري موجود وحاضر بقوة، وكذلك التطبيقات اللي كتشرح هاد النظريات. ربما هذا العمل، هذا النوع ديال العمل ربما شيئا ما قليل وما فيها باس باش تشجعوه باش يكون الاستمرارية في البحث وفي التقديم وفي العطاء. وشكرا لكم وإلى اللقاء في فرصة قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله.